السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة مطبخي اليومي مع ام نايا. شوفوا لي هاد السمكة قدمتها مع هذه سمكة البونيطو normalement كبيرة، قدمتها مع الرز بالشعيريه. وهذا اليوم غادي ندير لكم رز بالشعيريه ونوري لكم الحوته كيفاش درت لها التشرميله وكيفاش نقيتها، والبوراك هذاك البوراك درتها بالكروفات، خطره جاية ان شاء الله نوريه لكم. هنايا جبت السمكة تاعي نقلع لها هذوك الحراشيف اللي من ومن. هنا نحلوها في الوسط كما راكم تشوفوها، كنقلع لها هذيك الفوقانيه كيما هذه، ما نعرفش كيسموها، هذه بتجي قاصحة هنا من الفوق، نحلوها في الوسط. هنا نطلعوا للفوق، نقلعوا دوك تشوفوا كيفاش نطلعوا للفوق. هنا نحلوها تما باش تعاوننا هذيك البلاصة، نقلعوها نطيروها من الفوق ورايحه تنجبد معنا بها بالمصارين. هاكا هيا دي نجبدت معايا بها بالمصارين. عاونوا روحكم بالخدمة. هاد السمكة تجي بزاف بنينه، حتى لما شريتوش سمكة كبيرة كيما هكا تقدروا ديروا سمكة صغيرة وديروا لها هاد التشرميله، صدقوني انها تجي بزاف بزاف بنينه. هنا نفوتوا الخدمة على سرسور الظهر ونقوا كاع هذاك الدم اللي فيها، لاخاطش تجي كي la couche هكا وفيها الدم، نحلوها ونقوها. دروك نروح نشللها ونجو نوجدو التشرميله. هنا جبت بصله صغيرة درت لها راس تاع توم، واحد 6 ولا 7 فصوص تاع توم، ندير لها عصره تاع الليم، نص ليمه. هنا درت قزبر ومعدنوس، ديروا المعدنوس كثر من القزبر. درت لها واحد نص كاس تاع الزيت، نميكسيهم مليح. تعرفوا هاد التشرميله كي تجي بنينه في السمك رائعة. وهنا جبت واحد نص كاس تاع الماء، فلفل كحل مع معلقه هكا صغيرة، معلقه معمره مليح تاع كمون، ومعلقة مليح معمره تاع فلفله حمراء كما راكم تشوفوا. هنا ما درت لهاش الملح، باش الملح نديره فوق الحوته باش نعرف شحال ندير. دروك جبت ال plat تاعي، ندير الزيت ونديرو ال four يسخن ونديرو ال plat تاعنا. جبت الحوته نشلحها. وهنا نعطيكم conseil، الحوت ما تنشفوهش بزاف كي ديروه في ال four. هنا فوتو هذيك التشرميله وندخلها في هذوك التشليحات هذوك اللي قطعناها، نفوت مليح التشرميله لداخل باش لداخل تجيني مشمخه وتجيني بنينه. نفوتها كيما هكا مليح. هنا ندير الملح، دروك نجيت ندير الملح، نديروا المقدار اللي تبغوا. انا جاتني نيشان في الملح. هذيك التشرميله ندخلها مليح. وهنايا جبت هكا صبه وحدها ما نخربش فيها باش كي تتحمر لي تجيني مقرمشه. هذيك نديروها في الطبقة اللي تحت الوسط، نشعلوا لها من التحت واحد النص ساعة 35 دقيقة، نعاود نشعلوا لها من الفوق ونخلوها تحمر. دروك نجو نوجدوا الروز بالشعيريه اللي هي الشوربة. هنا جبت نص بصله صغيرة، شوف بصله صغيرة ولا نص بصله كبيرة، درت 3 فصوص تاع توم، ندير لهم شوية تاع ملح ونقليهم مليح. هنا غير اللي البصل يدبل غاية. هنايا الروز بالشعيريه اللي ندير فيه البصل والثوم، ودوك تشوفوا غادي ندير فيه قزبر ومعدنوس، هذا نرافقوا به الحوت. وعندي وصفه اخرى اللي نديروا فيها الزبيب ونديروا فيها الهيل ونجمه الارض وكاع، هذيك نديروا فيها نرافقوها مع الدجاج واللحم. كيما راكم تشوفوا هنا كي تقلى لي مليح البصل، جبت نص غرفيه تاع شعيريه اللي هي الشوربة اللي هي ال vermicelle، نحطها ونقليها غاية. يليق تتقلى غاية حتى تشوفوها bien dorée، قريب تولي marron. دوك تشوفوا مع استمرار الخلط. هنايا من الاحسن من الاولى كي ترموا الشعيريه ديروا معلقه صغيرة معمره مليح تاع الزبدة. انايا نسيت حتى هنا كي بدات تحمر لي عاد باش درتها، بصح معليش ماشي problème. كما راكم تشوفوا هكا خلطوا مليح حتى يتحمر لكم هذيك الشعرية. هنا جبت ربطه فيها قزبر ومعدنوس كمية صغيرة، نقطعوها رقيق باش البنه تاع الروز وهذيك الشوربة كلشي تجي شابه وتجي تجي كيما الحوت اللي نقدو نرافقوا بها الحوت. ما بغيت نقلي لا بطاطا لا والو، ما بغيتش ندير حاجة هكاك، درت الروز بشعيريه كانت عندي عرضه. وقدمتهم كيما هكا وضيافي عجبهم بالبزاف. ها كيما راكم تشوفوا هنا بدات تولي dorée بصح مازال. شوفوا هنايا تاني بدات. هنايا تفكرت ما درتش الزبدة، هنا تفكرت ما درتش الزبدة، نجي كيما راكم تشوفوا درت une bonne quantité، واحد معلقه صغيرة معمره. هنا في نص غرفيه تاع شعيريه وغرفيه تاع un bol تاع الروز بيض. هنا الروز بيض شللته وخليته ينشف، ونجي نوجد البصل وكاع هاد الصوالح. شفتوا كي شوفوا هنا كيفاش تحمر لي غاية. شوفوا هنا كي ولات لي bien dorée. ومازال تزيدوا تحمروها على هاد الشيء غير شوية. هاي هادي هنايا شفتوا كي راهي محمرة غاية. دروك نجي نحط هذاك le bol تاع الغرفيه تاع الروز بيض اللي شللته. اللي عندكم روز بسماتي استعملوه، رايح يكون شباب، يكون خير من هذا الروز الصغير تاعنا تاع البلاد. صح معليش هكا وجا بنين وعجبهم وجا شباب. هنا خلطوهم مليح غير باش يدي البنه تاع هذيك الزبدة وتاع les épices وتاع الصوالح تاع القزبر والمعدنوس. ودروك ندير 3 غرافي تاع الماء، 3 غرافي تاع الماء، ندير شوية تاع ملح حق الروز، هكا درت شوية تاع الملح، ونديرو شوية تاع فلفل كحل، نخلطوهم، نبلعو عليه ونخلوه يطيب. شوفوا لي هنا كي راه دروك نخليه ينشف مليح. C'est bon كي يوصل لهاد المرحلة نطفي عليه ونخليه ينشف. دروك نجي نحط الطبق تاعي. جبت هذاك le plat. شوفوا الروز كي جا مفروز، جا على حبه وجا بزاف بنين، جا رائع. هذاك بوراك درته بالبطاطا والكروفات. ان شاء الله دوك نوري لكم الوصفة كيفاش درته. شفتوا كيفاش راه مزربع. ان شاء الله تجربوا الوصفة، حتى ما ديروش quantité كيما هكا كبيرة، شرو حوته صغيرة وجربوها. هي المهم في هذيك التشرميله وفي هادو les épices وهاد les astuces اللي راني نعطيهم لكم، الماكلة تجي بزاف بنينه بيهم. صدقوني انه هاد الطبق جا رائع، ان شاء الله تجربوه. حطيت الحوته في الوسط، زوقته بالبوراك تاع الكروفات، حطيته في les coquilles Saint-Jacques. حطوهم كيما تبغوا، كل وحده شا عندها باش تحط. وكانوا عندي كي درت البوراك قلعت حبيبات، درتهم هاك قليتهم غير شوية تاع الزيت شوية تاع ملح، درتهم في des brochettes ايا وزوقت بهم. ان شاء الله تعجبكم الوصفة، ديروا لي like وديروا لي اشتراك في القناة، واللي تجرب الوصفة ان شاء الله تحطها في ال groupe تبادل الوصفات مع مطبخي اليومي مع ام نايا. دوك نحط لكم رابط ال groupe ورابط الصفحة الرسمية. شهيتكم في الجنة الشيرات. سمحوا لي على قساوه المشهد، بصح جات بزاف بنينه.